اليوم منتخبنا العراقي والمنتخب الفلسطيني، الساعة 9:15 ليلا. ان شاء الله فوز منتخبنا العراقي، واتوقع منتخبنا العراقي يفوز 2-0. ونتمنى من كاساس ان لا يسوي خطة هجومية، يعني هم لين كلهم راح يرجعون دفاع ويعطونها واحد منهم ويصير هجمة واحدة وقبل جول، وبس يبين سولاقة وما يقدر يكض المهاجم. فنتمنى لأن لا يطيحون بالخطأ مرة ثانية، والمؤمن لا ينقرص من الجحر مرتين. ان شاء الله فوز المنتخب العراقي وما نطيح بالغلط ثاني مرة. طحنا ويا الأردن مرة، ويا الكويت مرة، والله العظيم ذاك اليوم الخطأ نفس الأردن نفس الشيء. شنو الكويت، شنو الأردن، وفلسطين هسه راح تنقلب علينا البرازيل. لا والله مو البرازيل، فرنسا ما النهاية مال كاس العالم. واحنا ما عندنا حظ، انا اقول لك كم ياها ما عندنا حظ، لان هو العرب ويا العرب ما عندنا حظ. قبل او قبل والامارات، الامارات هي فايزه او خسرانه، هي طالعه وما اعطتنا فوز. احنا طلعنا احتاجنا بس فوز وكنا نصعد وما خلتنا نفوز. فان شاء الله فوز المنتخب العراقي وما نحتاج اي واحد ان شاء الله. ان شاء الله توقعاتكم المباريات العراق وفلسطين، تتوقعون ايش قد؟ اكتبوا لنا بالتعليقات.